انتظرونا وموسم جديد من برنامج حكاية على الهوى مع حسام رفاعي ويحيى السعيد، وحوار مميز مع خبير الاستشارات القانونية والاجتماعية خالد عبد الصمد، والدكتورة نهال مجدي فرج، استشاري الأمراض الجلدية والتجميل والليزر بالمركز القومي للبحوث، مع حسام رفاعي ويحيى السعيد كل جمعة في تمام 12 منتصف الليل على قناة الصحة والجمال.